مرحبا بكم معانا. بيك. منين صديق؟ انا ولد كرتاج. مرحبا بيك ولد كرتاج العظيم. انا ولد حنبال، مولود في كرتاج. تعيش هنا في تونس؟ لا. وين تعيش؟ نعيش 55 سنة في الغربه، في باريس. في باريس. إيه. باهي، موضوعنا اليوم مثال شهادة انت. تعرف قداش عمري انا؟ تفضل. ها؟ هاي قداش تعطيني عمري؟ انا عمري 75 سنة سيدي. 75؟ نوريك بطاقة تعريف، 75 سنه. كنت باش نقول لك 40، 45. 40، ايه، على ذاك النساء الكل طايحين عليه انا. يا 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 يا. كما كانوا يقوموا العاصمة ويعرفوني خاطر اللبسه والدنيا، يقولوا هذا جاي من الغربه، يتيحوا ديما يحبوا ولاد الغربه، ولاد تونس نحبوهم. عرست برشا مرات؟ عرست سبع مرات وطلقت سبع مرات. عرست سبع مرات وطلقت؟ طلقت سبع مرات. يا قنوشو، مالا مازلت صغير. ايه، على ذاك مازلت صغير. وعليه سبع مرات، حتى واحدة فيهم ما فلحت. كلهم على الغربه، يحبوك غربه، يحبوك عرسوا بك خاطر في الغربه. كلهم على الطمع. الكل مع الطمع. حتى واحدة ما جاتها. حتى واحده، كلهم hop تعرس من هنا hop هزني معك، نهزها معايا تحل عينها. تعرف هي بلادنا الشمس، بلاد الشمس، بلاد الشمس بلادنا، اما عندي انا بلاد الظلام. هنا في الظلام من تونس، في الظلام بالرغم من الشمس. يمشيوا غاديك يحلوا عينيهم يا سيدي ويشوفوا الدنيا من هنا، انت ما عادش تحسب، ما عادش تحسب. معناها تهزها من هنا وتعمل لها قدرها، غاديك تمشي. تحل عينيها hop hop. وتعرف اللي تحلوا عينيهم، انت تخدم وهي البرة، تحس عليها انت مش تخدم وبرا، تهز ولدها المكتب، تتيح هذاك المراركه الجيريه من هنا، او واذا رجلك عملك فيك ولد عندنا l'assistante راهو عندك الحق من هنا من هنا، ويحلوا لها عينيها. تجي تربح يسيدك. تجي تربح تخسر. إيه. انا السيد اللي قدامك نجم نقول لك كلمه، ها ماذا بيا تونس كنت تسمع، 30 سنة ما شفتش ولادي، 30 سنه. فكت لك ولادك هنا في تونس. ورحمة بابا وابوك ورحمة بابا يعرضني ولدي، ورحمة بابا ما نعرف وما يعرف. جابتهم هنا لتونس؟ اه، لا لا، ما جبتهم في فرنسا، في في فرنسا. فرنسا، في نفس البلاد وما تعرفش ولادك. وبدلوا سكنوا من هنا ولا غبروا عليه، ما نعرف. قداش ولادك؟ قداش عندك؟ زوز ولاد وطفله. ما تعرفهم؟ كبير عمره 46 وبولاده. وما تعرفوش؟ والله ما نعرفهم، ورحمة بابا ما نعرفهم. هاي تمني، هاي قص. بنت بلادك هذه؟ بنت حومتي، بنت كرتاج. هربت لك بولاد. اي، ولادي نكرتني في ولادي. 30. ما عملتش حتى شيء انت باش ما نعمل تعرف على حتى ولادك؟ شنو نعمل؟ هو libre، هما يحب يجيني يجيني، ما يجينيش ما نعمل. البناية زاد لا يقولوا البنات. لا لا، يقول لك الرحمة في البنات، انتن هما البنات. جاب صغار اخرين؟ كان هذوك ما كهو؟ والله كان هذوك، لا لا، ما جبتش، ما جبتش. ما عاودش جبت صغار؟ ما جبتش، لا والله ما جبت، ما جبتش، ما حبيش نجيب. هي خاطر ضيعت من الاولى، والله كما كلم فيك راه تم ماذا بيا يشوفوها ولاد حومتي وبرك يقولوا عنده الحق. ربي يظهر، دخلتني.